دونك السلام عليكم. دابا غادي نخدموا واحد السيونس اللي غادي تكون فيها دي طرافو ديريجي اللي نحاولوا نخدموا فيها هاد لي زيكزيرسيس، نحاولوا نخدموا قدر المستطاع واحد 10 دقائق ولا اكثر. دونك ليكزيرسيس 1 كيقول لك اسيدي écrire un algorithme qui affiche le carré d'un réel. Donc on va voir ça. alors نمشيو نوجدوا واحد الورقه فين نخدموا. دونك الالغوريثم غيكون عندنا على هذا الشكل. اول حاجه غادي نكتبوا الغوريثم. فوالا، وغادي نكتبو هنا لو كاري لو ياك لو كاري دان ريال. دونك هما شنو قالك فيغ ان الغوريثم كي افيش لو كاري دان ريال. دونك اول حاجه غادي نديكلاريو هنايا، نديرو فاريابل. دونك غنديكلاريو واحد الفاريابل مثلا نسميه حنا، نسميه اللي بغيتي، نسميه مثلا زد، ونكتبوا عليه ريال يعني حقيقي، ونجيو لهنا ونكتبوا ديبي. دونك ديبي، دونك توجور خصنا نديرو هاد لي ميم زيتاب. دونك ديبي، دونك كنجيو نكتبوا له écrire، يعني دابا كنقولوا لورديناتور افيشي هاد الهضره هادي. دونك كنقولوا له اونطري ان ريال. فوالا، ونديرو دو بوين هنا ونسدو. دونك كنكتبوا له ليغ. دونك ليغ هاد لو ريال هذا زد، حنا سميناه زد. فوالا، دونك كنجيو هنا ونكتبوا، نديرو مثلا نديرو زد غوسوا زد ايطوال زد، يعني زد فوا زد يعني زد او كاري. يعني نقدروا هنا نديرو مثلا واحد الحاجه واحده اخرى، مثلا دي، ونديكلاريو هنا دي كريال، وندخلو فيه زد فوا زد هذا. دونك هنا نكتبو écrire، وغادي نكتبو له لو كاري. هنا بيان سور نديرو هاد الشريطه، لو كاري دو فوتر nombre اي، ونديرو هكا ونسدوه هنا ونكتبو له زد. يعني هاد الزد هذا راه ماشي الزد اللي دخلناه هو، لا، راه هاد الزد راه حولناه، راه ردينا الزد فوا زد. دونك فوالا، وهنا كنساليو فان. نقدروا نزيدو هنا واحد الشريطه كشكل جمالي، يعني من ديبي حتى الفان. وهذا هو الشكل ديال نوتر بروميير اكزرسيس. سالينا. الوغ بور نوتر دوزيام اكزرسيس عندنا واحد ليكزرسيس اللي كيقول لك شنو écrit un algorithme qui effectuait la permutation circulaire de trois nombres x, y, z. exemple. دابا عندنا هنا نجيب واحد ستيلو، عندنا هنا x كتساوي 2، y كتساوي 10، z كتساوي 7. دابا حنا بغينا شنو نديرو، نعوضو y ب x و z نعوضوها ب y و x نعوضوها ب z. دابا x كتساوي 2 تولي في y اللي هي تولي 2، و z كتساوي 7 تولي في x اللي هي 7، و y كتساوي 10 تولي في z اللي هي 10. بحال اللي كنبدلو كل وحده كتبدل مع اللي حداها. حنا غاديين على شكل دائره. دونك فوالا، دونك هنا نحاولوا نديرو واحد الالغوريثم اللي يسهل نديرو هادشي. دونك هنا ما عنديش ان سيبور للتليفون، دونك نحاول نشوف ليكزيرسيس مكتوب ديجا، يعني الجواب مكتوب باش بلا ما نضيعوا الوقت، حيت عندي مشكل في هذا باش نشد التليفون بيد ونكتب بيد. دونك فوالا، دونك الغوريثم غادي نسميوه لا بيرميتاسيون دو 3 نومبر. واش كيبان هادشي فلو بزاف، ما عرفتش واحد الدقيقه. دونك سمينا الالغوريثم ديالنا بيرميتاسيون 3 نومبر. دونك بيرميتاسيون دو 3 نومبر. دونك خدينا لي فاريابل x y z. دونك وخدينا واحد طومبورير اللي هو واحد لو فاريابل اللي هو مؤقت. كلهم سون دي زونتي. دونك اكري سيزير x، يعني دخل x وغادي نقراو x، دخل y كنقراو y، دخل z نقراو z. هادشي ممكن كله نجمعوه في واحد، مثلا نقولوا اونطري x y z ونقراو x y z. وهنا
écrire avant permutation وغادي نكتبوا له يعني قبل ما نديروا التحويل يكون عندنا x و y و z شحال كيساويو دونك هاد طومبورير اولا هاد المؤقت هاد لو فاريابل المؤقت غادي ندخلو فيها القيمه ديال z والقيمه ديال z غادي ندخلو فيها y والقيمه ديال y غندخلو فيها x هادشي راه شفناه في الدرس دونك x غندخلو فيها القيمه ديال هاد الطومبورير يعني فحال اللي دخلنا القيمه د z في x دابا x z دخلناها في الطومبورير والطومبورير دخلناها في x دونك بحال اللي دخلنا z في x ودخلنا y في z و x في y دونك écrire après permutation écrire x و y و z ونديرو فان ديالنا يعني l'algorithme متكامل دونك فوالا l'exercice 3 avant قبل ما نبداو اللي بغى يكتب هاد لي زالغوريثم سور اورديناتور ولا في بيسي ديالو راه كاين واحد لابليكاسيون اللي سميتها الغو جو بونس الغو بوكس ولا شي حاجه بحال هكا المهم قلبوا عليها في جوجل تلقاوها كتبوا شي بروغرام اللي كيكتب لكم الالغوريثم باش تكتبوه حيت هادشي كيبان بالالوان وكيبان هكا كيبان اجمل واحسن ولا غلطتوا في شي حاجه كيقول لكم ها في الغلط وتقدروا انكم تجربوا فيها دي زونتي يعني ارقام ويعطيكم الجواب دونك ليكزيرسيس 3 كيقول كونيسون لي نوت اوبتوني باغ ان élève دون 3 ماتيير يعني نعرف واحد النقاط اللي تحصل عليهم واحد الدري في 3 ديال المواد مثلا l'algèbre 3 انفورماتيك واناليز 2 et leur coefficient مثلا واحد écrit un algorithme qui permet de calculer la moyenne de l'élève يعني الموين ديالك مثلا انت ان ايتيديون بغينا نشوفوا الموين ديال 7 النقاط دابا حنا نشوفوا غير ديال 3 pour un élève دونك ها هو ليكزيرسيس ها هو الكوريجي ديالو دونك عندنا الغوريثم باردون شوفوا هادشي شويه فلو دونك نحاولوا نشوفوا هادي دونك عندنا الغوريثم دونك عندنا الغوريثم موين 3 نوت هذا هو العنوان ديال نوتر الغوريثم سميناه موين 3 نوت دونك عندنا لي فاريابل عندنا n1 c'est-à-dire la première note la deuxième note la troisième note c1 c2 c3 c'est-à-dire le coefficient 1 le coefficient 2 le coefficient 3 et عندنا حتى الموين هادشي كامل sont des réels donc le début donc écrire entre les trois notes بحال دابا غادي نقولوا له دخل 3 النقاط وغادي نقراو n1 n2 n3 لا ميم شوز اللي كنت قلت لكم هنا بلاصه ما نديرو x بوحدها y نقدروا نديروهم بثلاثه ونقراوهم بثلاثه n1 n2 n3 لا ميم شوز هنا قلنا لهم entre les trois coefficients c1 c2 c3 حتى هاد جوج هادو واخا حنا اختزلناهم بزاف ولكن نقدروا نقولوا له écrire entre les trois notes et les trois coefficients ونديروا هنا lire n1 n2 n3 c1 c2 c3 ولكن من الاحسن هكا بلا ما نضيقوا اكثر دونك لا موين هي n1 fois c1 plus n2 fois c2 plus n3 fois c3 مقسوم على c1 plus c2 plus c3 دونك في التالي نكتبوا له écrire la moyenne et moyenne حتى هاد الحسبه هادي كامله دخلناها في موين ونساليو بفان دونك هذا مكان هنا نساليو والمره الجايه نشوفوا لي زوتر اكزرسيس اللي هما 5 6 باردون 4 5 6 7 8 9 10 وصافي وغادي نساليو هاد لا بروميير سيري وندوزو لا دوزيام سيري وانتم خدموا هاد لي زيكزرسيس هادو باش مره اخرى نديروا لهم لا كوريجي واخا دونك عندنا 4 5 6 7 8 9 10 الوغ هنا غادي نوقفوا وغادي نستأنفوا في الحصه الجايه فوالا